وخلونا نبداو باول انواع حلويات العيد ونروحوا نديروا هاد ال sablé prestige الراقي لعشاق la vanille noix de coco، بواحد الكريمة وبواحد ال fourrage يجي يدوب. السلام عليكم. بواحد la pâte sablée دوب في الفم، تقطع لكم من 65 حبه حتى ل 70 حبه، وتقدروا ديروا بها اي نوع تاع صابلي حبيتو. الحاجة الاولى اللي رايحين نديروها، رايحين نخدموا la pâte sablée. انا درت كمية كبيره، درت قيس 500 غرام تاع المارغرين مع 3 حبات تاع البيض، مغرف صغيرة تاع la vanille معمره مليح، كيس ونص تاع ال sucre glace اللي لازم نغربلو مليح، ونجي ندير قرصة تاع الملح و5 مغارف كبار تاع الزيت. الا تحبوا تستخدموا ال pétrin استخدموه، انا حنستخدم غير ال batteur ونخلط كلش مليح حتى وين نشوف القوام تاعي ولا كريمي مليح، معناتها ما يقعدوليش فيه هذوك les grumeaux. راني نعاود ناكد عليكم انكم تخلطوا مليح مليح، طولوا مليح في التخلاط حتى تحصلوا على القوام. نجي ندير هنايا كاس ونص تاع المايزينا ونزيد معاهم نص كاس تاع noix de coco، ونجي نخلط كلش بال fouet بهذه الطريقه. بعدها نجيب الفارينه ونبدا نلم بالفارينه. هنا درت الحاجة الاولى 3 كيسان تاع الفارينه، ندخلهم مليح بهذه الطريقه. بعدها نجي نكمل نلم، درت هنا كاس واحد اخر مع قيس مغرف صغيرة معمره مليح تاع خميره الحلوة، وكنت زدت الكاس الخامس والسادس. اذا درتوا نصف الكمية تقدروا تروحوا حتى 3 كيسان. كيما شفتوا تحصلوا على العجينة تكون طرية حاكمه روحها وما تتشققش. انا la pâte تاعي حطيتها في فريجيدير تريح واحد الساعة minimum، خلوها واحد نص ساعة هكذا. ونجي نفتح la pâte الاولى بهذه الطريقة بين deux sachets باش تجيكم الخدمة نقية والحبات يخرجوا لكم شابين. انا استخدمت هذا الطوابع، تقدروا ديروا اي طابع حبيتوه، مربع، مدور، بيضاوي، هذيك يعاودوا لي لكم نتوما. شكلتهم بهذه الطريقه، حطيتهم في سينوا يكون فيها papier cuisson وندخلهم يطيبوا على 180 درجه. انا ما نشعلش عليهم من الفوق، غير من التحت حتى يدوا لون ذهبي شباب ونخرجهم. بالنسبة la crème، انا حنستخدم une ganache au chocolat blanc، هي تجيني بنينه خير من la crème au beurre. كنت درت 250 غرام تاع chocolat blanc مع 100 غرام تاع la crème liquide 35% مادة دسمه، تحطوها فوق حمام مائي ولا تدخلوها ال micro-ondes، تخلطوا كلش بعد ما يذوب كلش وتخلوها تبرد مليح في فريجيدار. ونجي نزيد عليها 2 مغارف كبار تاع poudre ال chantilly ونخلط كلش بال batteur بهذه الطريقة حتى نحصلوا على هذا القوام الكريمي اللي نقدروا نفوريو به ويجي بزاف بنين خير من la crème au beurre. نجي نعمر الحبة تاعي بهذه الطريقة بالكريمه صاير داير، نخلي فراغ في الوسط رايحين نعمرو بال fourrage. كالعادة نستخدم تاع Fruit اللي راح يكون حاضر معكم هذا العيد ان شاء الله. خيروا ال goût اللي راكم حابين وانتم. انا استخدمت هدايا فرامبواز، وكنت درت حبات واحد اخرين بال goût تاع la fraise. تقدروا ديروا تاع ال mangue، fruits rouges، كيما حبيتوا على حسب ال goût اللي تحبوه نتوما. نغلق عليهم بهذه الطريقه، نسي كيفاش نحي ديك الزيادة تاع الكريمة ونوجد ال glaçage تاعي اللي كنت هنا ذوبت chocolat blanc، درت لها مغرف كبيرة تاع الزيت ونجي نكلاصي الحبة تاعي بهذه الطريقة. وهذه الكمية تاع la pâte اللي خدمناها ب 500 غرام تاع المارغرين تخرج لكم من 65 حبه حتى ل 70 حبه. الشوكولا اللي تقعد لي نحطها في فريجيدير تبرد، ونجي نسكرفجها بهذه اللي تقشر البطاطا، نغسلها مليح ونجي نسكرفجها هكذا باش يعطينا هذا الشكل الشباب تاع الشوكولا اللي نقدروا نزينوا به. ها مليك الحبة تاعي، شوفوا كيفاش خرجوا شابين. نجي ندير شوية chocolat blanc à côté باش نلصق هذوك الشوكولا اللي كنت سكرفجتها بهذه الطريقه. نلصق ورد الشوش، انا خيرت هذا الورد، تقدروا ديروا اي حاجة حبيتوها، ديكوريو باش حبيتو. درت عيد سعيد من الفوق، وهاد الحبات خدمتهم هكذا وتقدموهم وبصحتكم.